السلام عليكم متابعين ديالنا العزاز، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما كتشوفوا معايا اختي حفوصه النفيسة ديالنا، الله يكمل عليها بالخير ان شاء الله. معنا الوالده، واليوم ان شاء الله عندي واحد المفاجاة للوالده ديالي، راني جبتها لواحد المحل اللي بغى لها خطره تهزات نهار هذا. والله الا كلشي على حسابي، والله العظيم لا يخطيك ماما، بارك الله فيك. خالتي يمنى. مسكينة. سالي كل خير خالتي يمنى. والله الا جينا نقضي واحد الغرض وقلت لها شوف، بالمناسبة قلت لها اختي حفصة معنا، يلاه نختاروا الوالدة مسكينه، وما خسرتش ليا، قالت لي نمشيو نختاروا لها بحال الوالدة والله ديالي. العظيم خالتي والله الا يمنى راه كبرت عزيزة في عينيا. وغالية. ودابا ان شاء الله غادي نطلعوا ياسين باش تختار احسن ما كاين في داكشي اللي بغات هي. اي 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 اي. تحية خالتي. حارة دابا. تحية بالفرحه ونشطه باينه. ولا اختك الوالده. ديري لي خاطر، الله يجعل تدار ديري لي خاطر. والمتتبعين شكرا لكم داخل المغرب وخارج المغرب، الله يحفظكم، الله يخليكم ديما منورين. هاد النهار راه عندنا كبير المشاهدين، خالتي يمنى راه فرحانة وما قدها فرحه. اليوم غتدير فران بحكم كانت صراحة الله كتلقى عذاب كبير، كانت كتعذب مسكينه مع واحد الفران عندها قديم، ولكن تيجي قالت لها ماما غادي نهنيك وغادي ناخذ لك احسن ما يكون في الفران. شحال من ام عندي ميمه وحده يامنه وحده. سمحي لنا اختي حفصة، انت راكي حامله مسكينه. عذبناها معنا. جاية مع ماما، والله العظيم خالتي يمنى عزيزه وغاليه، وتا هي مسكينه كتوقف معنا في اي حاجة كانت، والله لا تستاهل كل خير، والله العظيم. دابا تيتيش ماما غادي تختار على ذوقها. يلا نشوف. هاي خالتي يمنى، الا اختاريتي اختاري حاجة مزيانه، انا تنوصيك يا والله. عرفتيني حاجة كبيرة كنحماق. والغاليه شوف ما سمحتلكش الا مشيتي لحاجة رخيصة. حيانا عليكم اليهود. شوف ما حتيتي تجيب الشكاره اطلبي. هاد ياسين. شكرا ياسين، هاد النهار ما عنديش فين نحط الفليسات ودرتهم هنا. يا يا يا. واش غير تسلفتيها ولا ديما تيتي؟ لا لا، غير تسلفتها حفصة. هادي دابا ياسين فيها البركة، سبحان الله العظيم، غير تندير فلوسي هنا ربي تيجيب الباروك تتزاد. الله يدير البركة. يا خالتي يمنى، ها الفران قدامكم، قيله ها هو موجد لكم المحل قدامكم. والله الا راه déjà هضرنا مع مول المحل ياسين. مازال بالميكا خالتي يمنى، بالميكا بالميكا. Super Four، قال لك راه كيفور. دابا سوليت المتتبعين، قول ال Super Four واش حاجة مزيانه؟ ال Super Four من احسن ما كاين، واللي صراحة استعملناه في الدار، راكم شفتوا تبارك الله، يعني كيطلع الكيكه، الخبز، داكشي اللي تبغي كيديروا هاد الفران. خطير. صراحة راه حبيب. هذا هو الفران خالتي يمنى، تبارك الله، الفران الكبير. هذا كبرني تا ياسين ملي. وزعما حبيبه هي تختار، ما تبقاش. والله الا فيه أنا العافية والله من ما فوق عندي خالتي ما يمنى. نخلف. بالروايد ديالو خالتي يمنى، شوف. وشوف الاخرين. غتبقى تسكي تما يا خالتي يمنى تيوضع. شوف خالتي يمنى، كاينين الاخرين هما، ولكن هادو اللي عاديين ها. اجي اجي ماما. كاينين العاديين هادو، هانتوما خوتي المشاهدين. راه واخا عاديين مزيانين. تيتي غات. هيا هانت كاين هادو، ولكن صراحة ما عجبونيش. هانت شو غير الحلة ديالهم كي دايرة. ماشي بحال الاخرين تيتيش. ماشي بحال السوبر. احسن فران هنا فيهم كامل. كاين حتى هادو. هو الغالي فيهم كاع. كاين اللي كيدير ياسين على كلها مسكين على قد جيبو، كاين اللي ما عندوش مسكين كيدير غير الصغير. والله يحسن. الله يحسن العوان، وكاين مسكين اللي طامع غير في هاد العادي. بصح. يقول يا ربي غير يطيب. عندك راسك من اللور. ايوا النهار درت داري المتتبعين، راني شريته غير ب 7000 ريال. وشحال طيبت فيه، اقسم بالله الا طيبت فيه. القدام راه ما كاينش بحالهم اخالتي، والله ما كاين بحالهم. تيتي اش غادي تشدي باش نهبطوا انا وهاد السيد هذا؟ ها صافي. كملي مع المتابعين ديالنا. راه قبل. عوض لي بوليداتي، قلت لك ربي عوض لي بوليداتي، صبرت على ديال 7000 ريال، ربي جاب ديالك. الغالي تبارك. هذا خالتي يمنى 2000 درهم، 40000 ريال. إيوا. وكنشكروا الاخ والصديق ديالنا تبارك الله، فين ما كتخصنا شي حاجة كنجيو عنده، كيصايب لا في الاثمنه لا في صراحة المعامله. الله يعمرها دار والله. تستاهل كل خير، مرحبا بك. كنجيو الحاجة كنلقاو فيها شي حاجة كنردوا لهم، ما كنلقاوش معاه المشكل. والله الا. تنصح المتتبعين، الناس ديال ازرو اللي خاصها شي حاجة، عطينا خويا localisation ديال المحل. نخير 4 فوق القهوة ديال ايتري الكترو مراد. الكترو مراد. عندكم تسمعوا هكا ولا؟ لا لا، ما عندنا فين نمشيو. والله الا الاثمنه والله ما دايرة في الصح. والله الا. والله العظيم هذا باش نكونوا على يقين خلانا ب 39. دابا الا سولتو على بحال الكبير، الا سولتو على بحالو غتلقاوه ب 42 43. حتى 44. حتى 44000 44000 ريال. ريال. ومسكين خلانا ب 39000 كيقنع بالبركة. والله انتم القسم متتبعين حاجة الفران. qualité الا واعر. والضمان هكاك عامين ديال ال garantie. عامين يعني. يموت اللي يموت ويعيش اللي ولا يعيش. garantie على الطياب ديال الخبز، ماشي كاع على الشعير. ياك. حتى الخبز الا ما كيطيبش مزيان يرجع. تبارك الله عليك اخويا، وتبارك الله المحل اختي حفصة. الصراحة دينا خويا عندنا في الدار والمتبعين كندفعوا فيه 3 4 الكيكات كاملين في خطره، كيطلعوا واعرين. الله الا. الله لا هو بالصحة والراحة خالتي يا لا لا خداك حفصة اختي، سمحي ان شاء لنا. الله بالصحة والسلامة ان شاء الله، وطول العمر شي حجه ان شاء الله يا ربي. دابا فرحانة الوالدة؟ انا اللي ما قادراني فرحانه. ايوا ملي كندير الحوايج ديال الدار. حيا باقي والله العظيم. هانتوما ياسين مسكين راه مخرجو هو والسيد، ما نقول لكمش المحل تبارك الله شحال كيتعامل، ما نقول لكم شحال كيتعامل مسكين، يعني معاملة ديال المعقول والصح والعمل. ها انتم المتتبعين راه السيد مسكين سمحنا اخويا عذبناك معانا والله، راه خدينا منه بزاف د الحوايج وصدقوا لينا، وتبارك الله العائلة ديالي انا كيتقطعوا منه كلشي. عندك انت الطوموبيل راه عامرة، ولكن غادي نزيدو ان شاء الله، غادي نشوفوا ياك ما ندخلو، حيت كاينين عندنا هانتوما من الخلف ديالو صراحة زوين بزاف. ايوا نتمنوا حفصة يسخر ربي فيه. لا لا ان شاء الله غزال ان شاء الله، خاطر حنا كتحاول. كتحاول، وهادشي من نهار شافت عندنا هاد الفران وهي كتقول لي عجبني بغيتو عجبني، واليوم قلت لها يلا. والله العظيم والله الا تستاهل تيتي، والله الا تستاهل. تستاهل صراحة كما الله. قلت هي مسكينه راه دراهم ب 7000 وربي كيعوض حاجة بحاجة الحمد لله. بصح داكشي اللي كاين، مسكين ياسين راه حاير والله الا حاير. ها هما راه عرفتي هزينا شي داك الخشب اللي كان شاط فازرو، حيدنا من البلاكارات كلشي جبدناه. ايوا ان شاء الله نتمناو يكون خير هادشي اللي كاين. فرارين ها هو هذا على مزيناتو يا حفيظ، الصراحة زوينين والله، كبارين وعمليين كيف ما قالت حفصة، راه يهزو 3 وحده طويلة كنديروها. عندنا 3 الكيكات 4 والله الا عرفتي كاملين ما شاء الله. وفيه واحد العافية من الفوق كتحمر، وتا هنايا وهنا المتتبعين صراحة زوين بزاف، وبلاصه البوطه كلشي زوين. كلشي صراحة. دابا غنديرو دجاج كلشي. هانتوما البيتزا الدجاج، وشنو هذاك الشيء الكيكات كوكيك دوك الصغيورين. ايوا المهم هانتوما بصراحة الله المحل هو هذا، جا في هاد البلاصة هادي الكترو مراد، ما كاين ما نقول لكم، راه الثلاجات كلشي عنده هو هذاك. اللي بغى شي حاجة اللي بغى شي حاجة هاي في الثلاج صراحة حنا دينا من عنده فران، ودينا كان دالنا محسن من هذوك البوطات اللي عقلتي عليهم. 3. خويا محسن مسكين والله الا صدقين عرفتي واعيبه ديال السفلي اللي كنخدموها. واعرة واعرة العافية فيها تبارك الله. هذاك الشيء اللي كاين حاجة زوينة. جا في واحد الشارع اللي باين اللي جا راه غادي يجي نيشان ان شاء الله يا ربي. اسمح لنا خويا مراد والله كرفصناكم معنا. اجا خو مراد ندير واحد المحاضرة. عرفتي مع الطوموبيل عامرة والله الا شقيناهم معنا مساكن والله. تماره والله الا تماره. لا ما غيمشي، خلينا نسمعك شوف، انا نص معك ماشي مشكل. واحد اقتراح اخر، ما يجيش قدام عندي. ما يجيش هنايا حدايا. لا. باش نهدمو الدريسه. انا زعما قدام يجي؟ لا لا والو، لا ما يجيش. ما يجيش لا. غنشوفوا ان شاء الله كيفاش نديرو حتى نصيفطوه. الفرارين ديالنا أييه. دخلناه صحة. والله الا حتى رجع ياسين مسكين، شوفوا حالته. ولكن ماشي مشكل. اييه جا زوين دابا بصح. عرفتي اللي غنسالو على هاد الفران هو شي دجاجه محمرة وعيطي ليا جي. شوف عرفتي واحد الدجاجة حفصة مازال ما دقتيش من يدها. واخا اختي ما دقتش. واحد الدجاج واحد ندقوا في الفراش جديدة خالتي يامنه دابا. لا لا اختك خالتي يامنه ربي يخليك والله، راه كديري لنا اكثر من دجاج وكنجيو الحمد لله راه دارنا هادي. دابا ان شاء الله كنكملوا الكماله عند خالتي ان شاء الله يا رب. مشاهدينا الكرام، كما كتشوفوا الفران، حنا وصلنا عند خالتي يمنى. غندخلوه. هادشي يا سلام عاوتاني يا تيتيش، ماما راه ما قدا فرحه تيتيش. ايوا شنو هي؟ ويلي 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 عندكم. المهم ورينا حداكتك. هاد الفرانه تيتيش حنا خصنا ندشنا. دابا تما باش غنتكيو. كي جاك المهم الفران؟ واعر كبير، والله الا كبير. المتتبعين، ها انتم المتتبعين. هانتوما المشاهدين. ياك تيتيش، الله اكبر ياك. حيت الغراز وتمر. لا، بصح تيتيش، اللي كيكون والد بالغراز تيكون تيتيش ما كيخصوش يهز الثقل. ها انتم المتتبعين، دايز حتى هادي ديما كدير لنا المشاكل. رسول الله. ها يا ياسين، ويلي ويلي عندك. بسم الله حتى. ها انتم المتتبعين. حنا لا. شوفوا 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 شوفوا، والله الا واعر. غير فين غديروا ماما؟ اي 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 اي. ديروا فين بغات حتى هي. فران ديال الخاطر النيت. جا واعر، شوفوا شوفوا. ها شي تخربيق. كي جاك؟ خالتي يمنى جا حيدي ليه السلوفان. ها انتم البيتزا الروينه. المهم هي وخالتي يمنى مرة يحيدوا ليه السلوفان حيت ديالهم. يلا انت وخالتي يمنى اليد في اليد. يلا المهم هكاك اميمه ما تعجبات حيت والله الا فرحه باينة في وجه اميمة بالله. والله الا واعر. عرفتي علاش المتتبعين؟ هاد الايام صرنا نديرو خبز كنصيفطوه للمخبزه. المخبزه المخبزه. فران نيت، واش من فران؟ لا ناضي يا اميمه، المسكوته كلشي. شوف فيه العافية هنايا، العافية ديال العافية اللي كتشعل هنا، كتشعل العافية هنايا، كتشعل العافية هنايا. ماما راك فران نيت ديال الصح. كتذبحونا. فين بغات ديروا خالتي يجي واه. يجي هكا. هذاك كتيتيش. المشاهدين غيقولوا لنا واش يجي المشاهدين هنا في هذه البلاصة، انا كنت في هذه البلاصة. هذاك الكوانه. يجي هنا مقنت. يجي معيق. خالتي يمنى قالت لك لا. انا غيكون هنا. قالت لك يجي هنا في هذه وجدتها لهم. صافي خالتي يمنى، ها انتم المشاهدين كبيرة عاوتاني. الله يخف على اللي جمعت السكر. ها انتم. ها انتم اللوح ديالو المتتبعين. هذيك الا ما طيبتش الخبز مزيان غتهود عليك بها خالتي يمنى. لا، حنا عندنا غير خالتي يمنى هذيك غنستعملوها مع اميمة. عندك. خالتي يمنى السلوفان، اميمة خدت السلوفان السلوفان. زيد زيد. زاد حيد السلوفان. ايوا يا اميمة فقسي والديها، عطي لوالديها اميمة هكا، عطيها اميمة زيدي. اخيرا اخيرا. حيدنا ليه الميكا. ياك ما جي نهز معاكم انا؟ غنجي نهز معاك عين يا ودي غير عينو. خرجي دابا من تما. شو خالتي يمنى بقات طيبين شي وقت. اي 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 اي. انت جالسة. جلسي يا خالتي يمنى نشوف. شحال كيحمق. جلسي فوق الكرتونه. والله العظيم الا دابا يا بقى نصيفطوك الخبز هنا على هذا الحساب. على حسابي مرحبا. لا، عندنا بحالو حنا المشاهدين، هذا شرينا خوه. والقصديره ديال الحلوة داكشي اللي تبغي. جبت القصديره خالتي يمنى شوف. انا اميمة الناس ما عمرك تعاودي تسولي، راه كاع ما كنعملوا الخبز هذا الفران. ها زدت فيه واقيلا بزاف عاوتاني، زدت فيه شوية. انا فاش قد بلاصة البروطه. لا ماشي بلاصة البوطه هذه. القوام ديال الفران بحال الرماية. عاد بلاصة الحلاله كاع خالتي. صافي خالتي يمنى قديتي علينا انت يا صاحبي. شوف. والله الا قديتي علينا بالله. تبارك الله وزوين جا معاه. شوف شوف. سر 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 سر، شوف المشاهدين على القطاش. ميني ميني ميني. قال لي ميني ما بين الحيط هنا والفران. وصراحة الله الا زوين، والوالدة ديالي داكشي اللي كندير ليها، اش غنقول لك، كنحس بواحد الفرحة وكنحس بواحد ما عرفتش داكشي بالغرض كيغل. دابا غير رضي عليه زيد رضي عليه. غيبقى كيبقى دابا كترضي عليه، عرفتي علاش؟ جبت لك الفران فين طيبوا المهارات ديالك. دابا المهم رانا الحداكه. شوفي اللي كنسالكم انا هو شي دجاجه محمرة، انا ما غنكلفش ما نقولكش جوج. شوف. دجاجه يا دجاجه معمره محمرة هي هذيك. محروقة ولا ما محروقة؟ لا كتحرقيها. لا. شنو جدتنا اميمة؟ اي اي اي. الحوت، بندير الشلاضه، بندير الفريت. مزيان غير ماما هاد النهار مغديين، ماشي مشكل يديروا غداهم، حنا خصنا نمشيو باش عاوتاني نقدر نمشي دابا ضروري. شحال من حاجة تابعنا اختي اميمة، الله ما مسالين بالله. عطينا غير شي شريبه باردة. عطينا شي شريبه باردة. الهضرة ديال الباب. شوف اختي اميمة الطرا هاي. هادي. هاي هاي، نشوفوا الطرا الوالد راه مفلحه. تا با محمد داير الدراية. هاي هاي. يا تيتي. ريحه. هانت. شي تسنى الحليبه ديال ياسين، شوف شوف. شوف. هاي. كتعرف طرح لي بشوف. برافو عليك. برافو عليك تيتيش، عندي ما يسالك تيتيش خطيره. انت مشي الدويره خالتي يمنى مجموعة تبارك الله نقية. اي اي ضربوا لي على ال fauteuil عاود هذا السداري والله. اي اي شريتي طبيله. والله الا ديال الطبلة ولا حيد بالك. ديتها في السوق، جيت داك النهار نشريها ياك. ايوا لقيتها عاود في السوق لداخل. غادي نشريو منهم واحد ثلاثة ياسين. ثلاثة؟ اخي نديكم المحل. ربي خالتي يمنى قدام المشاهدين شحال باش حسبوها لك؟ يقول لنا الصراحة. والله تنقول صراحة انا مالي. زعما باش المشاهدين ديالنا يديو فكرة. ها انتم المتتبعين طبله مزيانه عندنا كنهرسها. ها هناك اخا ديالنا يخرج شي مسمار مشي بلاصة. لا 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 الخشب. لا، حاجة زوينة. لا، خشب. وانا هني. ويعني الصح والعمل. اطلع عليها بلا رجل ولا بلا حلفي بالله. لا غير طلع. طلع ياك ما رجلي مستحيل رجلي. لا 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 تهرسيها انت. لا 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 والله الا غتهرسيها. لا لا غتهرسيها الطبلة. واش انت مسطيه؟ لا والله ما تطلعي. على حساب. لا والله ما تطلعي. لا لا غتهرسها. لا سيدي لا. لا سيدي والله ما تطلع. لا والو والو. لا لا لا. هاي طلعت ماما ما تخاف. والله العظيم صافي غير صاي خالتي صافي طبله مزيانه هاي صافي سيدي بالصحة والراحة. ديروا لها الميكا ديالها. صافي برافو عليك. شحال باش ديتها قدام المتتبعين باش نبغي نمشي نشري المحل زوين. شحال اخالتي يمنى؟ صراحة الله ديتها 1600. دخلنا عليك بالله. اقسم بالله الا 1600. والله الا رخيصة. انت وجات متناسقه لك مع جات دايرة التناسق مع السداري. خصنا حنا في السطح ياسين. واش هاني. واحد ثلاثة انت. السبت ان شاء الله نمشي نشري ثلاثة. خالتي يمنى صافي السبت قلتي 1600 ولا 2600؟ لا 1600. ويلي. والله صافي غنجيبو بحال هاتي. 2000 رد لي 400 ريال. صافي غنجيبو بحالها ان شاء الله. الله يلا يخلف عليك. واعرة. صافي. ايوا. مشاهدين تهلاو في راسكم. اميمة دجاجه غنتسناوها ان شاء الله طيبينا في الفران ومع السلامة. ضروري يا خالتي يمنى نجيبو معنا حفصة. مع السلامة تيتيش، bye bye عليكم.